السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو رقم 12 من سلسلة فيديوهات الإكسل. في هذا الفيديو غادي نشوفوا التتمة ديال لا فونكسيون ريشيرش، وغادي نشوفوا يعني فونكسيون ريشيرش اش c'est-à-dire horizontalement، غادي يفتش horizontalement، و يعني الترجمة ديالها باللغة الإنجليزية هي اتش لوك اب. دونك هنايا غادي نحاولوا نشوفوا واحد ليكزومبل اللي هو هذا. مثلا في واحد ماغازان ولا واحد الشركه اللي عندهم لا ريسبسيون ديال لا ماتيير بروميير كتعمل كل نهار. الوغ كاين واحد الداتا هنايا نورمالمون، هذا واحد طابلو اللي فيه لي زانفورماسيون، فيه مثلا لا دات، فيه شمن فورنيسور. دونك هادو كيتعاملوا مع دو فورنيسور واحد برينسيبال واخر يعني كيعملوا الا ما جبروش لا ماتيير عند الاول كيجيبوا منه مثلا فورنيسور 2، واغلبيه كنجبروا فورنيسور 1. هنايا لا كونتيتي تقدر تكون باغ بياس، تقدر تكون بالليتر، تقدر تكون بكيلو، على حسب لا ماتيير بروميير ما كيهمناش. وهنايا لور دو ريسبسيون سيتادير ديك الكاميون اللي غادي يدخل السلعه من ساعه دخل، واش جا في 8 ولا في 8 ونص ولا في 9 اكسيتيرا. داكوغ. دونك هذا سي ان طابلو اللي كيعمرو مثلا هذاك الشخص اللي كيعمل لا ريسبسيون. كيجي مثلا هنا نفترضوا عندنا 23، كيجي كيكتب 23 0 4 20، وكيجي كيحدد شمن فورنيسور، مثلا فورنيسور 2. من بعد كيحدد لا كونتيتي مثلا 150 طن، وش من ساعة دخل هي لا ميم اور اللي جا فيها مثلا البارح هو 8 الصباح اكسيتيرا. دونك هذا سي ان طابلو اللي كيعمرو لاجون اللي كيعمل الريسبسيون. داكوغ. دونك هنايا باش كنوريكم واحد التريك هي كيفاش تفيجي واحد الكولون. سيتادير دابا انا ملي كنحيد يعني ملي كنقرب ملي كنقرب السوري لهاد الجهه، ملي كنقرب لاباج ديالي، دونك هنا مكيبقاش يبان لي يعني لي زانفورماسيون هادو. دونك اش كنعمل كنجي لهنا كاينه فيو، كاينه هنا فيجي. دونك فيجي كاين فيجي رو سيتادير يفيجي لا لين هي ممثله هنا، وكاينه فيجي كولوم. دونك هنايا هي لي كولون. دونك كنجيو نفيجيو الكولون، غتلاحظوا بان واحد الخط ترسم هنايا. بالتالي ملي كنقرب يعني لاباج ديالي ما هاد لي زانفورماسيون كيبقاو فيكس، وبالتالي الا وصلت من هنا دونك كيبان لي شنو خصني نعمر لا دات هو الاول، فورنيسور، كونتيتي، و لور دو ريسبسيون. داكوغ. دونك دابا هنايا غادي نحاولوا ننقلوا هاد المعلومات من هنا، بحيث اون فوا كنطابي لا دات كيطلع لي لا كونتيتي و لور دو ريسبسيون و الفورنيسور. داكوغ. يعني هذا شي واحد اللي ما باغيش يدخل في هاد بالعا ديال الديتاي، يدخل يشوف يعني الداتا كامله ويشوف هذيك. دونك كيعمل غير لا دات بو فاسيليتي لا شوز. دونك انا ربما هذا المثال هو تري سامبل، ولكن في الاغلب كيكونوا دي دوني اللي هما معقدين، دي طابلو اللي هما كبار، دونك صعيب تفيجواليزي لي شوز. الوغ هنا غادي نستعملوا بما ان عندنا لي زانفورماسيون باغ لين ماشي باغ كولون، غادي نشوفوا فونكسيون ريشيرش اش. دونك قلنا لا فالور دو ريفيرونس تكون هي دات، وخصو يطلع لنا لا كونتيتي، ريسبسيون و الفورنيسور. نبداو بهذه. الوغ شنو كنعمل ايغال اتش لوك اب، وكنبدا قالك فاليو ديالنا اللي غيفتش عليه يعني الفالور دو ريفيرونس هي لا دات. من بعد فيرغول تيبل اريا. دونك كنجي هنا الطابلو ديالي هو هذا. نقدر نمشي المهم نقدر نسيليكسيوني واحد العدد كبير، دونك باش ما نبقاش نعاود لا فونكسيون كل مره. لاحظوا معايا دابا مثلا هنايا راه كاينه واحد الكومبينيزون كبيره بزاف اللي تقدر مثلا بواحد 100 ولا 200 ولا 300. دونك يقدر يكون على عام عاد نبدل يعني لا فونكسيون. دونك كنجي فيرغول يقول لي لاندكس. دابا انا خدام على الكونتيتي فين كاينه في الكولون في لا لين نيميرو 3 1 2 3، حيت لو طابلو اللي سيليكسيونيت هو هذا، يعني هذه اللين الاولى الثانيه الثالثه. دونك كنعمل 3 كنعمل فيرغول، وطبعا واش فالور ابروكسيماتيف ولا لا كنقول له نو، دونك فولس، وكنشد القوس. الوغ هنا غير باش ما نوقعوش في الغلط اللي وقعنا فيه ديك النهار، هو ان هاد لا فالور هادي هاد دي 5 خصها تفيكسا.
هادي نفيكسيوها حيت فالور د ريفيرونس كاينه فالور وحده، وحتى الطابلو دونك هنايا هاد بي دو غادي نبلوكيوها، وهذا كامل يعني ا او ان 5 دونك حتى هو خصها تفيكسا. دونك بين يعني هذا هو الحرف ديال يعني ديال لا كولون، وهذا الرقم د لالين صافي. دونك كنكليك على اونطري، كتلاحظوها هو عطاني ان ا. دونك ملي غندخل له هنا 02 04 2020 فعطاني بان الكونتيتي اللي دخلنا هي 150. داكوغ، دونك غادي نمسح هادي، غنجي نكوبي لا فونكسيون ديالي لهنا، فوالا. دونك لا كولون لا لين اللي غنخدمو عليها لوغ دو ريسبسيون هي الاخرى، دونك هي رقم 4. نكليك على اونطري، والفورنيسور كان هو رقم 2. دونك لا لين غنبدلو غير النمره د لا لين رقم 2 صافي. دابا اون فوا كنكتبلو مثلا 05 04 2020 يعني هي هادي 2020 يعطيني بان الكونتيتي هي 180 طن باغ اكزومبل، ولا 180 بياس. لوغ دو ريسبسيون مع 8 الصباح، والفورنيسور يقدر هو الفورنيسور نيميرو. داكوغ، دونك هادي باختصار هي فونكسيون يعني ريشيرش اش او لا اتش لوك اب. اذا هادي كانت هاد الفيديو كان غير تاكيد باش نزيدو نفهمو لا فونكسيون ريشيرش ونشوفو كيفاش كتخدم، والفرق ما بين ريشيرش اش و ريشيرش. والسلام عليكم ورحمة الله.